الحسون الصحراوي، ويسمى عصفور البادية أو عصفور وردي صحراوي، هو طائر مغرد ينتمي إلى الشرشوريات فصيلة الحسونيات. يتواجد حسون الصحراء في تركيا والحوض الصغير جنوب شرق وفي الشرق الأوسط، سوريا، الأردن، فلسطين، والمتطرفة، شمال غرب المملكة العربية السعودية والعراق وإيران وأفغانستان وباكستان، بلوشستان، وتركمانستان، توزبك جنوب شرق، وجنوب شرق كازاخستان، وطاجيكستان، وقيرغيزستان، وفي الوسط آسيا الوسطى من خلال بحر قزوين من الشرق جنوب شرق من خلال سفوح تيان شان شان إلى كونلون الغربية في الجنوب والشمال بشكل متقطع في غرب شينجيان غوتشين غها وقانسو شمالا إلى صحراء غوبي ومنغوليا الداخلية. طوله حوالي 14 إلى 15 سنتيمترا، ومتوسط طول جناحيه 26 سنتيمتر، ويزن حوالي 17 حتى 28 غراما، يغلب عليه اللون البني الرملي والبيش في كل جناح الرأس والظهر والأكتاف والأرداف بلون بني الوجه والصدر أخف البني حتى يصل للبيج بمنطقة البطن وأسفل الذيل الذي يكون أسود. لديه منقار قوي أسود قصير مع لون أسود كاللجام يمتد للعين ليجعل لها تكحيل بالأسود. لديه أجنحة سوداء مع حدود بيضاء وشريحة باللون الوردي في كل جناح الرأس والظهر والأكتاف والأرداف بلون بني الوجه والصدر أخف البني حتى يصل للبيج بمنطقة البطن وأسفل الذيل الذي يكون أسود. الإناث نمطة لون مشابه للذكور، ولكن درجة اللون أخف مملة وشاحبة، خاصة الرأس والأجنحة، فتقليم الأسود بالأجنحة أكبر وأكثر كثافة في الذكور، وكذلك الوردي والأبيض لون المنقار لديها لاهت يكاد يختفي الأسود فيه، كما تفتقر للجام الممتد للعين كالذكور. هذا الطائر في الواقع أحد سكان الصحراء في المناطق القاحلة وشبه الصحراوية التي تتوافر فيها المياه، ويمكن أيضا أن يكون موجود في الجبال على السفوح والتلال المنخفضة وفي الوديان المزروعة وضفاف الأنهار والبساتين المروية وصفوف من الأشجار على طول الطرق وسط آسيا. بالنسبة للهند وباكستان مولعا بشكل خاص في البساتين والحقول والمناطق البور المغطاة ببعض النباتات العشبية. في الصين فإنه يعيش في المناطق شبه القاحلة مع الشجيرات، ويزور الحدائق أو الحقول المزروعة وتتجنب الصحاري. يتغذى أساسا على البذور وبراعم الزهور، ويتغذى على بذور النباتات العشبية المزهرة ينتقيها من رؤوس الأعشاب، على الرغم مما يبدو يتناول بعض الحشرات واليرقات وبيض النمل، وخصوصا خلال موسم التكاثر. الطبيعة والسلوك. يتجمع حسون الصحراء بالقرب من المستوطنات البشرية الريفية والنائية وبساتين جيدة المياه والأراضي القاحلة. يمكن العثور عليها تتغذى في قطعان أو مجموعات من 20 زوج منها، أو قطعان من أنواع مختلطة اعتمادا على الموسم. تستمر العلاقة بين الاثنين حتى الصيف بعد موسم التكاثر. طيور قوية ومرنة تتحمل ارتفاع درجات الحرارة والأجواء الباردة. التربية والتكاثر في البرية في فصل الربيع في المناطق القاحلة وشبه الشجيرات والأشجار والشجيرات في مناطق الغابات. وصنع عش مخفي جيدا. العش عادة على مستوى منخفض، ويعشش غالبا في أشجار الفواكه في البساتين، يخفيه جيدا بين أوراق الشجر.
العش بالعادة بارتفاع 1 متر تقريبا فوق سطح الأرض، مصنوع من بعض الأغصان والفروع الجافة وأوراق النباتات، ومبطن من الداخل ببعض الألياف النباتية اللينة من دون شعر أو ريش، وفي بعض الأحيان ببطانة بيضاء سميكة من الصوف، ويكون مغطى ببعض أغصان وزهور الحلتيت الصفراء للتمويه، وتضع الأنثى من 4 إلى 6 بيضات. لا تنسى الإعجاب والاشتراك بالقناة، وفي الختام سماع صوت هذا الطائر عالم الطبيعة.